مرحبا إخواني ومتابعيني الكرام، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله الصحة بخير وبعافية يا رب العالمين. دوم عليكم الصحة والعافية يا رب العالمين. وبالنسبة للمشاهدين اللي بيشاهدوني أول مرة، يا ريت لا تبخلوا علي باشتراك ولايك لتصلكم كل معلومة مفيدة وجميلة. بالنسبة للأشخاص اللي بيبحثوا عن علاجات من علم الحرف والرقم، والكل بيعرف إنه هذا العلم علم مؤكد، وكل علاجاته مؤكدة 100% ومضمونة 100%. إخوان، وصلني سؤال من أحد المتابعين لي. إحدى المتابعات بتشتكي من آثار الجروح القديمة، وخصوصا آثار العمليات، عمليات القيصر اللي بتعمل آثار ندبات في البطن، تشوهات في الجلد، آثار الحروق القديمة أيضا، والندبات سواء كان على الوجه أو على الجسم أو أي مكان. أنا كتبت السؤال، تمام. كون السؤال متكون من أكثر من مقطع، فظهر عندي 4 أسماء رئيسية وأساسية للعلاج اللي بتناسب هاي الحالة. أول شي ظهر عندي، أول إشي راح أحكي لكم شو ظهر عندي، بعدين راح أشرح لكم كيف طريقة الاستخدام. أول شي ظهر عندي زيت جنين القمح. 2، ظهر عندي زيت حياة لقمان. 3، الليمون أو بسموه أهل الشوام الحامض الليمون. 4، اللهم صل على سيدنا محمد. حكينا زيت حياة لقمان، زيت جنين القمح، الليمون، زيت جوز الهند. تمام. لأني أنا مسجلة الأرقام، لأنه عندي زيت جنين القمح طلع عندي رقمه 32148. ما عليكم بهالسلافة بهالقصة. المهم هذا بالتشفير وبيظهر يعني أرقام طويلة وبتفكفك الحروف، وكل رقم على حدة، يعني كل رقم بتفكفكيه على جنب وبتربطي بتجمعي بتطرحي. المهم أنا وين. بالنسبة لطريقة العلاج، بتجيبي ملعقة كبيرة من زيت جنين القمح، وملعقة كبيرة من زيت جوز الهند، تمام، وملعقة كبيرة من زيت حياة لقمان. إلى جانب عصير الليمون، يفضل ليمونة كبيرة، وبتخلطيهم كل هالخلطة مع بعض، أو يعني بالتساوي، ملعقة ملعقة ملعقة، يعني ضلك هيك بتكرري بالعملية لما تعملي لك مثل العلبة، يعني تخلطي كل الزيوت مع بعضيها. تمام خواتي. المهم، آه بتجيبي الزيت. أهم شي عملية التدليك، يعني بتجلسي تدهني مدة تدليك لا تقل عن 30 دقيقة، مو متواصل، يعني أعطي راحة، تدلكي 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 بهاي الخلطة لمدة 30 دقيقة. كم مرة؟ 3 مرات في اليوم لمدة شهر، وما تقل عن مدة شهر، يفضل مدة شهر متواصل. وأتوقع النتائج راح تظهر معك من أول أسبوع. يعني أتوقع الزيوت، أتوقع إنها كتير قوية بإذن الله عز وجل. وبالنسبة اللي ببلش هذا العلاج، يفضل عدم التعرض للشمس، وهذا العلاج آمن على الحوامل والمرضعات والصغار، لأنه علاج طبيعي وما بتخسر إذا جربتيه. جربي واكتبي لي، يعني اكتبي لي بتعليق آخر فيديو أنا بنزله، اكتبي لي إنه الوصفة إن شاء الله بإذن الله شو أثرها، كانت ناجحة، وبإذن الله تكون ناجحة، بإذن الله رح تكون ناجحة معاكي وما تستهيني بهالوصفة. إخواني، بالنسبة للقسم الثاني في سؤال كمان وصلني. ماذا عن علاج أعراض الإنفلونزا، الشخير، التهاب الحلق؟ أخت السائلة، ظهر عندي زيت حياة لقمان. زيت حياة لقمان بتاخدي ملعقة الصبح على الريق، وملعقة قبل النوم لمدة 20 يوم. وإذا رجع لك الشخير ولا رجعت لك الإنفلونزا، تعالي واحكي معي. هاي أنا المعلومة هاي أنا بعرفها من زمان، أنا مطلعة هاي المعلومة، مو شي جديد علي ومجربة. يعني أنا أعطيتها بعض الإخوان، خصوصا الشخير بيشتكوا بعض الزوجات من أزواجهم من عملية الشخير، فهي طلع عندي زيت حياة لقمان، ملعقة في الصباح وملعقة في المساء لمدة 20 يوم. بالنسبة للعلاج الأول لمدة لا تقل عن 30 يوم، ويفضل التدليك لمدة 30 دقيقة لمدة 30 يوم، والتدليك لا يقل عن 30 دقيقة لمدة 3 يعني باليوم 3 مرات، يعني لازم متخصصين. هلا بالنسبة إذا عندك حروق كتير بأكتر من جسم، فيك تقللي
التدليك من 10 دقائق ل15 دقيقة علشان تكسبي كل المواضع في جسمك. وإن شاء الله يا رب تستفيدوا من هالوصفة، واللي بتجربها صدقا يعني بأمانة تكتب لي آخر تعليق بآخر فيديو بنزله علشان أنا أجاوب عن سؤالك، علشان يعني تأكدي لي إن المعلومة بإذن الله ناجحة، وأنا بأكد لك إن المعلومة بإذن الله ناجحة. طيب حبايبي، إذا عندكم أي استفسار يا ريت تكتبوا لي بآخر الفيديو، واللي ما اشترك يشترك، واللي ما حط لايك يا ريت يحط لايك ودعمنا علشان توصل المعلومة لأكبر عدد ممكن من المشاهدين يستفيدوا من هالمعلومات. وإن شاء الله يا رب ما تحتاجوا لا عمليات ولا ليزر ولا أي شيء صناعي، والإنسان ما في أحلى من الطبيعة يعني. العلاجات هاي الطبيعية ما في أفضل منها وما في أفضل من الزيوت الطبيعية. بالنسبة لهذه الزيوت، أنا قبل ما أنزل الفيديو صدقا يعني أنا سألت عن زيت جنين القمح أتأكد إذا هذا موجود أو لا، يعني متداول، لا موجود عند العطار. وسألت عن زيت حياة لقمان لأن أنا ما بعرفه، ما يعني أنا قبل هيك طلعت هذا الوصفة بس حبيت أتأكد لأنه قبل هيك فترة انقطع عن الأسواق، وهو أساسا أصله هندي يعني زيت حياة لقمان، وبيستخدموه زمان بالهنود كانوا يستخدموه حتى بالحروب، يعني معروف هذا الشيء. تمام اخواني، بتمنى لكم يوم جديد نهار جديد، وان شاء الله انتظروني فيديو قريبا معلومة جديدة. الله يحفظكم، مع السلامة.